ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده هنعمل كرات البطاطس المحمره. هنعرف ايه هو سر القرمشه بتاعتها وما تفكش مننا في الزيت. بس قبل ما نبدا الفيديو، لو اول مره تشوفوني، انا سميه ودي قناه مطبخ السعاده. اعملوا لي لايك وشير واشتركوا في القناه عشان يوصلكوا كل الجديد. المقادير: 3 معالق دقيق، 3 معالق نشا، البهارات: بابريكا، كزبره، جنزبيل، شطه، ملح، فلفل اسود. معانا كيلو بطاطس مسلوق. ولازم نسلق البطاطسية على بعضها، ما نقطعهاش عشان ما تشربش ميه. لازم تكون جافه جدا معانا زي ما انتوا شايفينها كده، ما فيهاش اي سوائل. واحنا بنسلقها تكون البطاطسية سليمه، ونهرسها كويس جدا. هنضيف عليها البهارات بتاعتنا وندمج البطاطس مع البهارات كويس جدا، ندمجهم مع بعض كويس جدا. نمزج الحاجات دي كلها مع بعضها. هنضيف 3 معالق نشا، وهنضيف الدقيق، 3 معالق دقيق. الدقيق والنشا بيمتص السوائل اللي في البطاطس وبيعمل لها عملية ربط، بتساعدنا ان هي تكون معانا عجينة زي ما انتوا شايفين كده. اهم شيء ما يكونش فيها اي تكتلات، نهرسها كويس جدا وما يكونش فيها اي تكتلات. هنبدأ هنا نكورها زي ما انتوا شايفينها في ايديا كده، زي اللي هي والعجينة واحد، وده المطلوب عشان ما تفكش معانا. هنبدأ هنا نكورها. والمعلومة، بعد ما كورناها حطيناها في التلاجة نص ساعة. هنبدأ هنا نحشيها الجبنة اللي عندنا، مثلثات، شيدر، موتزاريلا، على حسب الموجود عندك. تم هنا حشوها. اللهم صل على سيدنا محمد. كده خلصنا الكمية. جبنة بيضاية وعليها رشة فلفل اسود ومعلقة خل صغيرة، وهنضربها كويس جدا. نضرب، ما نخليش فيها اي تكتلات. هنحط الكرات البطاطس في البيض ونشيلها من البيض نحطها في البقسماط. لازم نغلفها كويس جدا بالبقسماط زي ما انتوا شايفين كده. خلصنا الكمية. يكون معانا زيت وفير ويكون سخن، يعني نزود في الزيت شوية. ما نخلي، لو الزيت شوية صغيرين في الطاسة هتفك مننا. التكات ديت هي اللي بتطلع الطريقة معانا مظبوطة. يكون الزيت سخن جدا وما نقلبهاش. اول ما نشوفها احمرت كلها ابدا اقلب وبالراحه. بدات كده تحمر معانا، بنقلبها على الجنب التاني بالراحه جدا لحد ما تتحمر وتتغلف كلها بالزيت. هنبدا كده نطلعها. زي ما انتوا شايفين كده طالعه معانا لونها جميل. طول ما احنا خدنا بالنا من الخطوات تطلع معانا مظبوطه، وزي ما انتوا شايفين كده، وبألف هنا وشفا.